يومكم معطر بذكر الله والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم راكم مع cuisine صافيفي. cuisine صافيفي واش جبت لكم اليوم؟ جابت لكم وصفه التليتلي كانت demandاتني فيها واحد الاخت، قالت لي باش نعرف كيفاش يديروا التليتلي. انا اليوم جبت التليتلي. التليتلي تاعي واش فيه؟ على بالكم بلي فيه un poulet. poulet كيما تحبوا تقطعوه، تحبوا. انا حبيت نخليه هكذا entier parce que حبيت نحمروه في ال four باش يخرج لي شباب، parce que تليتلي على بالكم ال poulet لازم تحمروه bien. هنا ال poulet تاعي نقيتها، كما تعرفوا انا نشوط ال poulet تاعي ونغسلو بال gingembre plus citron، الملح، نقية très très bien، ومن بعد تيك نحطوه باش نطيبو. التليتلي واش فيه؟ فيه عود قرفه parce que راح نديرو المريقه بيضه، وهنا فيه gingembre، ديري une cuillère de gingembre، وهنا ديري une cuillère تاع فلفل الكحل، voilà. وتزيد بزيادة اللي يحب يدير gingembre تاع gingembre، اللي يحب يدير تليتلي تاعو ب légumes يدير ب légumes، اللي ما يحبش يدير غير ب légumes انا ندير غير الفيتا بيضة وندير الحميصه. هاني درت الملحة كنتو تشوفوا هايليك، وعندي بصيله hachيتها هاي، سكرفشتها، ماشي hachيتها، سكرفشتها، بصيله complète هاي كبيرة الله يبارك. voilà، انا نقلي شوية فوق الفرن باش ندخل الجويجه تاعي الطيب على نار هادية. voilà، ندير فيها un verre تاع الماء، voilà un verre تاع الماء، وهنايا ندير الزيت المائدة ولا السمن، اللي عنده سمن يدير سمن، واللي عنده الزيت يخلط الزيت بالسمن. voilà، نقول لكم pois chiches، انا كل يوم نقول لكم بلي عندي pois chiches تاعي طيبة، ماشي طيبة ال pois chiches تاعي. وتليتلي راح ندير هاد التليتلي، هاد la marque de تليتلي. نقول لكم بلي هنايا راح نحطها فوق النار تتقلى لي شوية وندخلها في ال four. انا حبيت قلت لكم نحمر ال poulet تاعي ما بزمان، نحط البيض يتغلى. على بالكم بلي تليتلي لازم له البيض يتغلى. هنا نقول لكم بلي شوفوا حبيبتي واش بعثت لي هذا صحة رمضانكم، رمضان كريم. ونقول لك يعطيك الصحة، ربي يخليك، ربي يحفظك، ربي يعطيك ما تمنيتي كيما فرحتيني، ربي يفرحك ان شاء الله يا ربي ويسهل لك في اموراتك ان شاء الله. جات juste مع le رمضان و ça fait un grand plaisir كل ما نعود ندير un vidéo ليكم. هي هنايا درتها غير هنا mais ماهيش تبان اخترتها هذه لولوت قالت لي ديري بها الفيديو، و finalement c'est vrai شابه. الله يضويها على كاع المسلمين، امتي مسلمين ان شاء الله تضوى عليكم ان شاء الله، يضوى عليكم هذا le رمضان ان شاء الله، يدخل عليكم ان شاء الله بالصحة والهنا. العاقبة ان شاء الله العام الماجي ان شاء الله نكونوا في صحة ان شاء الله، يروح علينا هذا الوباء وان شاء الله يا ربي نتلاقاو باذن الله. ندير هذا فوق الفرن تاعي ونعاود لكم. كما راكم تشوفوا هاوليك راني نقليه هنا فوق الفرن ومن بعد ندخل لل four. En même temps درت البيض كيما تحبي ديري نتيا، ديري 4 حبات 5 حبات كيما تحب اختي، هكذا باش نكون شوية rapide. راح ندخل الدجاجة تاعي في ال four ونعاود لكم. هنا كيما راكم تشوفوا راح نحمر ولا نقلي التليتلي تاعي فوق المقله. هكذا ندير كمية كبيرة تاع الزبدة، نخليها تسخن مليح يذوب. voilà تذوب مليح. شحال فيه هذا؟ فيه 500 غرام تاع تليتلي. حندير 500 غرام تاع تليتلي، نخليها هكا الزبدة voilà تذوب مليح باش نقلي التليتلي تاعي. مليحة. بسم الله. التليتلي تاعي هكا. تحبي تفوريه فورية، وتحبي تقليه اقلية. voilà، وتجوزيه في المقله. جاري تقليه في المقيله هكا بالزبده، تجي وتروحي نقش شوية الفومو. هكا نقليه ونعاود لكم. هنا كيما راكم تشوفوا هامليك حمصت مليح تليتلي، ودوك نخرج ال poulet تاعي ونرمي المرقه. دوك نوريكم كيفاش ندير. هنا كيما راكم تشوفوا ولا راكم تشوفوا ما على باليش ولا راكم تشوفوا فيا باش نطلعها هكذا. بسم الله. voilà، هنا درت رميت اللفت ودرت حبه قرعه وحبه زرديه غير باش نديكوري واسمو تاعي. هنا هاوليك ما رميتوش باش ما تقولوش. دوك كي تتغلى القدرة راح نرميه التليتلي تاعي، راح نرميه هاوليك. سبقت في الخضرة. هكذا ترميوه باش يطيب. غليت البيض، الحميصه je l'ai préparée هايليك. دوك نديرها اللي رميت شوية في القدرة وشوية باش ندير décoration. حطيتها de côté. دوك نزيد لها المريقه تاع هذه ونغليها parce que قلت لكم الحميصه تاعي toujours طايبه. voilà، هذا هو التليتلي. voilà هكذا كلش هكذا. بسم الله. هنا نغلق عليه ونعاود لكم. نغلق عليه voilà ونعاود الخياتي. هنا كما راكم تشوفوا التليتلي تاعي حطيته في هاد assiette هنا باش ندير لكم ال décoration تاع التليتلي. هنا le poulet تاعي قلت لكم باللي حمرته هكذا، راكم تشوفوا. انا هكذا انا حبيت ندير التليتلي تاعي. من بعد هنا نحكم القرعة هذه، حبيت نديرها décoration وحبيت ندير حبه زرديات يعني en décoration. حبيت نديرهم parce que اللفت انا خدمته مع التليتلي parce que باش تاكلوا لولوت تاكلوا كاع دايب. هذه برك حبيت ندير en décoration تاع زرديه والقرعه باش يجي شباب. voilà، انا حبيت ندير en décoration هكذا. بسم الله. طلعوا هكا. courgette تاني نقطعها صغيرة. كما قلت لكم راني غير باش نديكوري. اللي يحبوا بمرقه حمراء يقدر يديروا بمرقه حمراء، ما كان حتى مشكل. واللي يحبوا يديروا هكذا بالفيتا بيضة وصوص بيضة تاني كيما يحب هو. انا نوريكم في التشباح كيفاش تشبحوا. بسم الله. Après ال pois chiches toujours ديروا ال pois chiches toujours ديروها في مرقه وحدها، ديروا ال pois chiches في مرقه وحدها باش هكذا تخليكم باش ديروا ال décoration. هنا ما تنساوش بلي عندي البيض مغلي، قلت لكم البيض المغلي c'est obligatoire. Voilà ديروا في الحبات وين ما يكونوش باش يكون تليتلي الله الله. Voilà الحبيبة هنايا انا درت بزاف البيض، على بالكم بلي يتكل بالبيض. Voilà هكا وتحميره ال poulet هاوليك كيما راكم تشوفوا. هذا هو التليتلي تاعي. دوك نجي نسمي فيها. باش نوريكم مليح مليح. ها هو التليتلي تاع بابا. بسم الله بسم الله، معليش c'est pas grave. هاوليك تليتلي تاع صاب فيفي، هكذا يجي تليتلي مقدم الله الله. عندكم هنايا voilà تغلقوه كي يكون عندكم ضيف باش ياكلوا سخون، هكذا تغلقوه وتبريزونطيوه comme هكذا. Voilà تبريزونطا le تليتلي تاعنا. انا قلت لكم voilà درت voilà هاوليك الطابله تاعي تاع تليتلي. نقولكم abonnez ولايكي وبارطاجي وصافي في تجيب لكم غير جديد. نقولكم باللي نتلاقاو نضرب معكم موعد في رمضان، راح نديرو غير تحليات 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 ان شاء الله. صحة رمضانكم وكل عام وانتم بخير، ينعاد عليكم بالصحة والهنا ان شاء الله. باي باي.